موت ما تشاورش، وكل انسان مات هز معاه برشا كلام في قلبه. فما اللي مات وماتت حلمته معاه، وفما اللي مات وهز في قلبه خوف على ناس عزاز عليه، فما اللي مات متوحش حد يحبه، وفما اللي مات وهز في قلبه برشا وجيعة وحسرة. مش كان افعالنا نهزوها معانا، راو ساعات نهزو معانا كلمة تحرق في القلب سمعناها من أعز الناس، وساعات نكونوا احنا اللي وجعنا الناس بكلامنا وما نقصدوش، اما الندم وقتها ما عادش يفيد. حتى كان ما عملتش الباهي، يشهد ربي اني ما عملتش الخايب، وانه قلبي صافي ولا نهار تمنيت اني نكون السبب في وجيعة حد. كل شيء يفوت، مش كل حاجة نحبوها تدوم، مش كل حلمة حلمناها ترى النور، مش كل حب حبيناه يقعد كيف ما هو. الايام تتبدل وتراكمت الافعال تخليك من اللي كنت تحب تنقم وتفد. كل شيء بأجل وكل حاجة في وقتها حلوة. الزيادة تقتل المريض، ما تغرقش برشا، وفي المقابل ما تطفيش، خليك بين البينين. الاهتمام برشا مش باهي، وقلة الاهتمام زادة تقتل. وزن كلامك، ساعات كلمة تقتل حلمة، وساعات نقطة تفيض كاس.